ملاحظة مهمة بس مو مهمة، إذا سمعتوا أي صوت في الخلفية فتأكدوا إنه صوت المكيف مو صوتي. اليوم كنت أقلب في الدولاب حقي فلقيت نوت بوك. هذه هي النوت بوك. المهم كنت أكتب فيها عبارات أنا وصديقاتي وكذا، وكنت تقريبا كان الموضوع من 1.5 سنة، فاليوم بنفتحها ونشوف وش كنت كاتبة فيها أنا وصديقاتي. المكتوب: تأخذني كمصدر للتسلية، أخذك ككلب حراسة. هذه أيام ما كنت قصافة جبهات ليفل ماكس، ليفل عالي وربي. بعده يا مخرج: أشد الخذلان أن يخذلك الشخص الذي لطالما حكيت له عن خذلان الآخرين لك. هذه تقريبا يعني مو متذكرة منيح، مو متذكرة كويس، بس كنت متشاجرة مع صديقاتي وكنا مسويين شجار وكذا، فكنت حاطة نفسي في حالة اكتئاب على أساس مهتمة يعني. في داخل كل منا طفل يلعب الغميضة وحيدا على أمل أن يعثر عليه أحد. و وربي إني كنت حكيمة ذي الأيام، ما أدري ليش ما صرت حكيمة. المهم لاحظت إني لو زودت وصورت صورت النوت بوك كلها يمكن راح أحتاج سنة تقريبا، فأعطيتكم أكثر العبارات اللي كنت مسوي نفسي فيها كول. كنت فاشلة وربي تفشيلة أسطورية. المهم لا تنسوا تشتركوا وتحطوا زر اللايك، خلونا نوصل 200 مشترك. أحبكم.